بقول لك ايه، ما تيجي العبك 10 طاوله يمكن اغلبك وتحاسب على شريف. ده على اساس ان انت يعني حريف في الطاوله مش كده؟ ده انا اشطر منك فيها. وبعدين هتحاسب ايه يا ابني؟ انت هتحاسب. انا بقول لك اهو، انا معيش فلوس. هنا انت معكش فلوس؟ الله. ما احنا مين اللي هيحاسب؟ ما انا كان مش معايا فلوس. الله. انا كنت بهزر معاك بقول لك طاوله مش طاوله، بس انا كنت فاهم ان انت اللي هتحاسب. امال ايه؟ طب اقول لك ايه، اصل انا كان معيش فلوس. احنا ننده الواد زقله ونقول له هنحاسبك يوم تاني عشان فلوسنا وقعت، نسينا الفلوس اي حاجه، وهو كده كده عارفنا احنا بنيجي هنا على طول. يا نهار اسود، يعني ما حدش فينا معاه فلوس؟ وشغلة مين اللي انت عايز تكلمه ده يتم. طب اقول لك ايه، احنا نكلمه في الاول قبل ما نطلب اي حاجه، عشان احنا لو طلبنا ومعناش فلوس هيمسحوا بينا بلاط الكافيه. ماشي، هندهله. يا زقله، يا زقله. جاري الرد على الزبون. أهلا بكم في كافي سعادة، في خدمتكم 24 ساعة في 7 أيام في الأسبوع. تحت أمركم يا فندم، ماذا تريدون؟ ايه ده؟ ايه ده؟ انت مين؟ أنا الجرسون الآلي، تحت أمركم يا فندم. آلي؟ يعني ايه آلي؟ آلي اللي هو الإنسان الآلي يعني؟ عاملين لنا إنسان آلي جرسون؟ الله. طب الواد ذوق اللي عملوا فيه ايه؟ آلي؟ جرسون آلي؟ ايه ده؟ هو الكيفي تقدم للدرجة دي؟ ايه النقلة الغريبة دي؟ الله. طب الواد ذوق اللي راح فين؟ بقول لك ايه يا إنسان يا آلي، كان هنا يعمل رجل آخر اسمه زقلة. هل تعلم أين هو وأين ذهب؟ زقلة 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 زقلة. ايه يا عم، انت علقت ولا ايه؟ ايه في ايه؟ نعم، كان يعمل هنا جرسون بشري، ولكن كان بطيئا جدا وكان يعمل لساعات قليلة، فتم استبداله بجرسون آلي يعمل طوال اليوم دون كلل أو ملل، ولا يكلفهم سوى شحن الكهرباء. بطيء؟ زقلة برضه اللي كان بطيء؟ امال انت ايه؟ ده انت مش بطيء، ده انت مش جاي النهارده، ده انت على ما تروح تجيب لنا الشاي وتيجي اكون انا خلصت اليوم وداخل على بكره. هو برضه زقلة البطيء؟ الله. ايه ده يا حلاوه؟ طب ويعني انت هتفضل تتكلم عربي فصحى كده كتير؟ طب ما تتكلم مصري يا عم، اتكلم زينا كده، متعرفش تتكلم زينا؟ بقول لك ايه، فرصه وجات لنا اهو، انسان اهلي مش فاهم اي حاجه في اي حاجه. انا عندي فكره حلوه، احنا نشرب الشاي ونمشي من غير ما نحاسب وخلصنا. هي فكره، بس انا خايف نتقفش. إنذار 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 إنذار. ايه ده؟ انذار ايه؟ هنولع ولا هنتحرق ولا هنفرقع ولا ايه؟ يا عم انت كنت ماشي كويس، هي الحكايه انذار ايه؟ هناك محاولة للسرقة، هناك محاولة للسرقة على أمن الكافيه، الحضور فورا، هناك محاولة سرقة. سرقه؟ سرقه ايه؟ ايه يا عم، مين سرقك دلوقتي؟ وبتنهى امن كفيل مين بقى ان شاء الله؟ أمن الكافيه لكم، أنتم تحاولون سرقة الكافيه. ايه ده؟ فين ده؟ ما احنا قاعدين اهو، احنا حتى لسه ما شفناش حاجه. امن ايه كمان؟ ايه الامن دي؟ الله. هو الكافيه اتغير كده ليه؟ ايه يا عم، مش كفايه جرسون قاري ومستحملين اللغه الفصحى بتاعتك والبطء بتاعك؟ الله، كمان تندهني الامن؟ نهب بيه ايه؟ الله. بعدين احنا سألناك في ايه يا عم؟ لا، ليس بعد، لم تسرقون، ولكن تحاولون وتشرعون في هذا. تشرعونا في هذا؟ ايه تشرعونا في هذا دي؟ هتحملك كتير انا بقى في اللغه بتاعتك دي ولا ايه؟ تعرف يعني ايه تشرعونا في هذا؟ تشرعون مش تشعرون. انا معرفش يعني ايه تشرعون دي، بس يمكن هي جايه من كلمه تشريع، قانون يعني. ايه ده؟ هو احنا هنحط قانون للسرقه ليه؟ يا عم تتكلم زينا يا عم، قرفتنا. نعم، أنتم تحاولون سرقة الكافيه. احنا نحاول سرقه الكافيه؟ ليه يا عم؟ هو انت عندك خزنه هنا انا معرفش ولا ايه؟ وبعدين هنسرق كام يعني؟ ده حكايتك كلها في اليوم يعني يوم ما تعمل اول 500 جنيه، ده انت في حاره عشوائيه يا عم. وبعدين هنسرقه ازاي ما احنا قاعدين بره الكافيه اهو؟ احنا قاعدين في الشارع، انت ما بتفهمش ولا مش بتشوف ولا نظامك ايه انت؟ لقد همس لك في أذنك بأن تقومون بسرقة الكافيه. همس لك في اذنك؟
هو بيتكلم مع مين، عني انا ولا عنك انت؟ انا مش فاهم. يمكن كان يقصد لما كنت بوشوشك في ودنك. ده انا كنت بسأل على صحته عادي يعني. لا، لم تكن تسأل عن صحته. لقد كنت تحاول إقناعه بسرقة الكافيه، حيث أنك قلت له: نشرب الشاي ثم نذهب دون أن نحاسب. نعم، انا كنت بوشوشه اصلا. انت سمعت ازاي؟ هو انتوا راشقين ميكروفونات هنا ولا ايه؟ لا ده انا ارفع عليكم قضيه. لا لا، ده كده انتهاك للخصوصيه. لا، لم نقم بانتهاك أي خصوصية ولا زرع ميكروفونات هنا، ولكن أنا لدي جهاز إنذار حساس يلتقط أي حديث بين أي شخصين على بعد مترين، كما يحتفظ ببعض الكلمات التي تساعد في كشف اللصوص. ومن ضمن هذه الكلمات هي دون أن تحاسبوا. أنتم تحدثتم إلى بعضكم البعض ونويتم سرقة الكافيه بأن تشربوا الشاي ثم تذهبوا دون أن تحاسبوا. هو انت قلت دون ان تحاسبوا؟ ان تحاسبوا دون ان، هو احنا بنتكلم فصحى اصلا؟ يا عم احنا نص كلامك ما فهمناهوش. طب ما احنا ممكن من غير ما نتكلم نشرب الشاي ونمشي، ولا هتقرا افكارنا انت؟ أنا لدي كاميرا وتلتقط صور العملاء. في حال إذا لم يتم دفع الحساب يتم إبلاغ الشرطة فورا والقبض عليهم. لا ده احيه وايوه الاتنين مع بعض. ايه يا عم، يعني انت كده واخد صورنا؟ طب احنا لسه مشفناش حاجه. تاخد صورنا بأمارة ايه بتاع ايه؟ انا هرفع عليكم قضيه. ايوه صحيح، احنا لسه ما طلبناش مشروبات ولا اي حاجه. احنا يا دوب لسه قاعدين. ازاي التقطت صور لينا يعني؟ لا، لم يتم التقاط الصور حتى الآن، ولكن يتم التقاط الصور عند تقديم الخدمة وتقديم المشروب. عندي تقديم المشروب او تقديم الخدمه. روح اتكل على الله، مش هنشرب حاجه. ولكنكم تشغلون طاولة من طاولات الأوتيل. مش فاهم يعني ايه؟ يعني إذا لم تقوموا بطلب أي مشروب فلتذهبوا إلى الجحيم. نذهب الى الجحيم؟ طبعا دي ترجمه جوجل دي. جو تو هيل. يعني ايه يعني؟ لو ما طلبناش مشروب ما نقعدش؟ نعم، لقد فهمتني جيدا. يا ريتني ما فهمتك يا اخي، يا ريتني ما فهمتك. يلا بينا. يعني ايه يعني هنقوم دلوقتي؟ امر لله، يلا بينا. بس انا ما كنتش عامل حساب ان احنا نقوم دلوقتي، كنت عايزه اقعد شويه. منك لله يا جرسون يا آلي. هوريك وديني اللي عرفك يعني ايه تبقى جرسون آلي كده. ماشي، اذهبوا الآن فورا. حاضر يا عم، بس ما تزقش كده. انا عايزه اروح اجيب فلوس دلوقتي. تعالى نتصرف نجيب فلوس، عشان انا عايزه اعرف الجرسون الآلي ده هيجيب لنا المشروب اللي هنشربه ازاي، وهيجيب لنا الطاوله ازاي. ايه رايك نروح ونرجع؟ ماشي، يلا بينا. فلتذهب الى الجحيم انت واللي شبهك يا جرسون يا آلي يا جزمه. هذه إهانة ولن أقبلها، سأطلب الشرطة. ابقى اطلبها لنفسك بقى يا حيوان. سلام.